أعزائي الطلبة، نبدأ معكم بعون الله المحاضرة الفيديوية 12 والثالثة عشر، ملخص مختصر لمحاضرة الPDF 21 و 22 بعنوان الاهتزازات الحرة. أهم أنواع الاهتزازات الحرة هو longitudinal والtransverse vibration، الاهتزازات الحرة الطولية والعرضية والالتوائية. Introduction. Vibratory motion. ماذا نقصد بالحركة الذبذبية أو الحركة الاهتزازية؟ It's induced in the elastic body such as springs, beams, and shafts due to the act of external forces. When the external forces displace the elastic body from its equilibrium position and release it, then internal forces in form of elastic or strain energy try to return it to its original position. At this point, it's converted into a kind of kinetic energy which move it in opposite direction, and this is repeated to infinite. ممكن أن نلخص هذا الكلام اللي قلناه أن أي جسم مرن مثل السبرينج أو البيم اللي هو العتبة أو الشفت العمود، إذا عرضناه إلى قوة خارجية، هذه القوة الخارجية حاولت أن تزيحه من مكان التوازن الأصلي إلى مكان آخر، ثم بعد ذلك عندما نتركه في الجسم نفسه راح تتولد قوة داخلية نتيجة الانفعال، وهذه القوة الخارجية راح تحاول أن ترجع هذا الجسم إلى مكانه الأصلي. وعند تكرار هذه العملية راح نحصل على الحركة الاهتزازية إلى حد التوقف. ممكن نلخص احنا هذا الكلام اللي قلناه. إذا عندنا هنا external force، قوة خارجية أثرت على elastic body جسم مرن، هذه راح تخرج هذا الجسم من محل التوازن الأصلي، موقع التوازن الأصلي. الانترنال فورس، هذه القوة الخارجية نتيجة الإلاستيك تحول إلى إلاستيك إنرجي، هاي إلاستيك إنرجي أو كينيتيك إنرجي راح أيضا إذن من خلال هذه المعادلة اللي وضحناها بالأعلى نستطيع أن نشوف أن التأثير المتبادل للقوى الخارجية والداخلية على الأجسام المرنة يؤدي إلى حركة تذبذبية. ننتقل إلى فقرة ثانية اللي هي terms of vibratory motions. شنو المصطلحات الفنية للحركة الاهتزازية؟ أول مصطلح هو واحد هنا period of vibration الرمز مالته هو تاو ويقاس بالسكند، بالثواني. It is a time interval after which
إن the vibratory motion is repeated itself. هو زمن مو دورة كاملة، ثم بعد ذلك عندما تتردد هذه راح نحصل على الزمن الدورات أو الحركة الكاملة خلال فترة واحدة. cycle من الدورة it is a complete motion during one period، يعني هنا حركة كاملة خلال مو دورة واحدة. الفريكونسي المنزلة بالرمز فاي هو عدد الذبذبات في الثانية أو عدد الدورات بالثانية، عدد الدورات الثانية. it is number of cycles، عدد مو الدورات per 1 second في الثانية الواحدة. or it is measured in hertz، ممكن نقيسه أيضا هنا بوحدة الهرتز، where 1 hertz قلنا يساوي لنا 1 cycle per second، أو نقول عليه إذا الفاي اللي هو التردد يساوي لنا 1 على تاو، 1 على تاو. تاو هو زمن مو الذبذبة، وفاي هو التردد نقيسه بالهرتز، أو الهرتز هو cycle per second، دورة بالدقيقة. مصطلح آخر هو types of vibration motion، أنواع الحركات الاهتزازية. أنواع الحركات الاهتزازية، أول نوع من هذه الأنواع هو free or natural vibration. free or natural vibration يعني الاهتزازات الحرة أو الاهتزازات الطبيعية، الاهتزاز الحر أو الطبيعي نفس الوقت. in which هنا the elastic body is free vibrating under the effect of its internal forces and without effect of external force. The frequency is called free or natural frequency. من اسمه هنا يحدث هذا الاهتزاز تحت تأثير القوة الداخلية وبدون تأثير أي قوة خارجية، لذلك نسميه الاهتزاز الحر. اثنين forced vibration هو الاهتزاز القسري أو الاهتزاز بالقوة. Now in which the elastic body vibrated under the effect of periodic external forces and the frequency be equal to the frequency of the applied external force. هذا النوع الاهتزاز بالقوة هو الاهتزاز يحدث تحت تأثير قوة خارجية. اهتزاز الحر قلنا بدون قوة خارجية أو تحت تأثير القوة الداخلية، بينما هنا يحدث تحت تأثير قوة خارجية ترددية، والتردد هنا فيه يساوي القوة تردد القوة الخارجية. ننتقل إلى فقرة أخرى اللي هي الريزونانس. أيضا مصطلح الريزونانس هي ظاهرة الرنين. ظاهرة الرنين. Resonance appear or take place ممكن أن يحدث when the frequency of external force equal to the natural frequency of material. ظاهرة الرنين قلنا تحدث عندما تساوي تردد القوة الخارجية يساوي التردد الطبيعي للمادة المهتزة. damped vibration هي الاهتزاز المخمد. It is motion with reduction in amplitude over every cycle of vibration due to frictional resistance or external force. هو اهتزاز مقلص الذبذبة نتيجة الاحتكاك أو نتيجة تأثير قوة خارجية. Types of oscillating motion. أنواع الحركات الذبذبية. واحد non-periodic motion، حركة ذبذبية غير النظامية. It is motion with no limited time of period، ما بها زمن محدد. periodic motion الحركة الذبذبية النظامية اللي هي تتردد بعد فترة زمنية محددة. motion which is repeated after time period with frequency phi يساوي لنا 1 على تاو. and equation motion of this
التايب هو اكس تي الإزاحة تساوي لنا اكس في تي زائدا تاو. The simplest form of which a simple harmonic motion like the motion of the watch. أبسط نوع من هذه الحركة هو الحركة التوافقية البسيطة. هذه هي إزاحة الحركة التوافقية البسيطة الاكس تي function في تي يساوي لنا اكس function في تي زائدا تاو. ننتقل إلى مصطلح آخر هو degree of freedom of vibrating motion. degree of freedom for vibrating motion هي درجات الحرية للحركة الاهتزازية. There are 6 degrees of freedom for describing the vibrating system, 3 degrees of limiting the position, and 3 for direction. Elastic body has infinite degree, but approximately تقريبا when take 6 degrees as shown. هناك 6 درجات للحرية، 3 منها هي حركة مستقيمة اللي هي راح تكون باتجاه X واتجاه Y باتجاه Z، والثلاثة الأخرى هي دورانية تكون دوران حول X دوران حول Z دوران حول Y. إذن 6 درجات. 1 single degree of freedom system. single degree of freedom system هنا الاهتزاز الحر ذات الدرجة الواحدة، الاهتزاز الحر أو المنظومة الاهتزازية الأحادية الدرجة الحرية. For example هو simple harmonic motion. It is the simplest form kind of this motion. هو أبسط أنواع الحركة. And it can be determined by using spring which attached mass by exciting. إذن مثل ما شفنا بالشكل عندنا نشوف إنه الحركة الاهتزازية الحركة لأبسط أنواع الحركات الاهتزازية الحركة التوافقية البسيطة ممكن نحصل عليها بواسطة سبرينج وثقل هنا مثبت من سبرينج. بعد إثارة هذا الثقل قلنا بواسطة قوة خارجية راح تتولد بالسبرينج هنا عندنا هذه الحركة الاهتزازية. هاي الحركة الاهتزازية نشوف السعة مالتها هي أي الأمبليتد والتاو هو زمن الذبذبة الواحدة. إزاحة هذه الحركة الاهتزازية الإزاحة X هنا تساوي لنا أي هي الأمبليتد في ساين 2 باي تي على تاو. هذه المعادلة رقم 1. معادلة رقم 1 هذه نسميها هنا معادلة الإزاحة للحركة الاهتزازية نوع الحركة التوافقية البسيطة. وهنا قلنا أي هو الأمبليتد سعة الذبذبة والتاو هو البريود أو زمن الذبذبة. Types of free vibration أنواع الاهتزاز الحر. أنواع الاهتزاز الحر أول نوع عندنا هنا واحد هو longitudinal vibration. Consider a shaft which is fixed from one end and other end free attached to heavy disk. إذا أخذنا هنا عمود مثبت من جهة، هذا العمود مثبت من جهة ومن الجهة الثانية قلنا ثبت عليه ديسك. من figure A. عشان figure A. When the disks move parallel to the axis of shaft, the shaft is elongated or shortened and or is subjected to tensile and compressive stress alternately بالتعاقب. This is known longitudinal vibration. شوف هنا هذا العمود قلنا المثبت من جهة وهنا جهة هنا بديسك. إذا أثرنا عليه بقوة خارجية بهذه الحالة راح هذا العمود راح يتقلص ويتمدد أو راح يتعرض هنا إلى استطالة والتقلص. هذه طبعا هنا النقطة سي راح يكون عندنا هو مقدار الاستطالة، وهنا من بي طبعا إلى أي راح يكون مقدار التقلص، وهنا
هنا بهالحالة راح تحصل عندنا الحركة الاهتزازية. طبعا هنا بحدوث حركة عمودية على المحور، عمودية يعني موازية للمحور، موازية للمحور. الترانسفيرز فيبريشن أو الاهتزاز هنا from B when the disk move approximately perpendicular to the axis of the shape. هسه هنا بالنسبة للاهتزاز قلنا هنا الانتقالي أو الاهتزاز قلنا الأفقي راح يكون هنا اهتزاز عمودي، هنا عندنا اهتزاز أفقي، راح يكون الحركة عمودية على محور العمود، عمودية على محور العمود، والحالة راح يروح إلى النقطة C ويروح إلى النقطة A. هذه الحركة الاهتزازية. Then the shaft is straight and bent alternately at this shaft is subjected to a bending stress. بهذه الحالة أن الشافت راح يتعرض إلى إجهاد انحناء. In this case the vibration known as transverse vibration أو الاهتزاز الانتقالي أو الأفقي راح يكون يحصل عندما يتحرك القرص عموديا على محور العمود. عند ذلك العمود يتحرك إلى اليمين واليسار، يتحرر إلى إجهاد انحناء. بينما بالحالة الأولى قلنا يتحرر إلى إجهاد ضغط وإجهاد شنو؟ إجهاد ضغط وإجهاد يعني تنشن وكمبريشن، ضغط وتمدد. والنوع الثالث قلنا عليه هو التورشنال فيبريشن. تورشنال فيبريشن الالتواء، هذا هو التورشنال فيبريشن. هسه الديسك هذا إذا أثرنا عليه عزم دوران، هذا راح يلتوي حول المحور، راح يدور حول المحور إما جهة اليمين أو جهة اليسار. هنا figure C when the disc move in a circle about the axis يعني ما يدور حول محور الشفت. Then the shaft is twisted alternately and is subjected to a torsional stress. فالحالة راح يتحرر إلى إجهاد التواء. This case the vibration is known as torsional vibration. الاهتزاز الالتوائي يحدث عندما يتحرك القرص حركة شبه دائرية حول محور العمود وفيه يتحرر إلى إجهاد التواء. شفنا الأنواع الثلاثة، قلنا الاهتزاز الطولي والاهتزاز العرضي والاهتزاز الالتوائي، كل واحد من عندهم شلون يحصل عندنا. هنا راح نقول عندنا methods for determining natural frequency of free longitudinal vibration. طريقة حساب التردد الطبيعي، طريقة حساب التردد الطبيعي للاهتزاز. قلنا هنا longitudinal vibration الطولي. There are three methods as follows. هنا عندنا ثلاث طرق لحساب قلنا التردد للاهتزاز الطولي. واحد من عندنا هنا هو الإكوليبريم ميثود أو طريقة التوازن، إيجاد التردد الطبيعي للاهتزاز الحر الطولي. هنا نقول هنا حتى نشرح هاي النظرية. Let we have a system consists of spring which is fixed from one end and to another attached mass M as shown in figure A, B, C. هنا نلاحظ إذا عندنا هنا سبريج مثبت من جهة، في الحالة الأولى هنا إذا كان حر بدون ثقل، هنا بالحالة الثانية راح نثبت عليه ثقل الكتلة هذه، وراح نشوف هسه هنا بالحالات الثلاث شو راح نعمل. هنا انستريند بوزيشن، انستريند هنا ماكو عليه أي تأشيش، ماكو عليه أي تأثير هنا، يعني ما قوة خارجية تأثر عليه. بينما هنا لو علقنا بثقل مقداره M راح نشوف انه هذا الثقل ايش راح يسبب لنا؟
راح يسبب لنا استطالة بالسبرينج. هاي السبرينج مقدارها دلتا، هاي نسميه احنا ستاتيك ديفليكشن. ستاتيك ديفليكشن. القوة اللي راح تأثر لنا هنا طبعا هنا أول قوة هذه هي راح تساوي لنا هنا وزن الكتلة، هاي وزن القوس تساوي لنا ام جي. بعد ما تأثر هاي القوة راح تأثر عليه قوة أخرى، هي هذه اللي تساوي دبليو اس هنا تساوي لنا اس في دلتا. هذه القوة طبعا هنا شنو راح تساوي؟ هي نسميها احنا قوة النابضية دبليو اس. وكذلك أيضا هنا راح تأثر هنا قوة أخرى اللي هي inertial forces، هذه تساوي لنا mx 2 دوت mx 2 دوت أو تساوي لنا mx m dx سكوير dt سكوير. بنشوف هنا let B S قلنا هو spring stiffness بالنيوتن متر، أو it's the required قلنا force to produce unit طبعا هنا displacement in direction of vibration. M هي attached mass بالكيلوغرام. W قلنا هنا weight of attached mass، طبعا هذا الوزن يساوي لنا M في G بالنيوتن. دلتا هي static deflection of spring in meters due to the weight. X هي displacement in meters induced by external force. هاي الإكس هي قلنا الإزاحة اللي راح تحصل عليها نتيجة تأثير القوى الخارجية. Where figure A represent unstrained position. Figure B represent static equilibrium position between gravitational force due to the mass and spring force. إذا هنا عندنا figure A قلنا represent unstrained position، هنا حالة السبرينج بدون تأثير، بينما figure B represent static equilibrium position when the gravitational force is due to mass M and spring force. هنا بالحالة الثانية figure A راح يصير عندنا هنا راح يصير عندنا figure A قلنا يصير عندنا حالة توازن السبرينج، راح يكون حالة توازن بين قوة الكتلة وزن الكتلة وبين قوة السبرينج اللي هي دبليو اس. وزن الكتلة عادة دبليو جي يساوي لنا ام جي، وقوة النابض راح تساوي لنا اس في دلتا. اس هي السبرينج ستيفنس أو ثابت النابض، دلتا هي مقدار الديفليكشن. إذا بعد التعويض معادلة واحد راح تصبح عندنا ام جي يساوي لنا اس في دلتا. هذه هي راح تكون عندنا المعادلة رقم واحد. For figure C بالشكل الثالث هنا represent equilibrium position between the restoring forces and accelerating force induced after the effect of the external force, which displaces the mass m to the distance x during time t and release it. هسه هنا راح تصير عندنا هنا حالة توازن جديدة هنا بالشكل ثلاثة، هنا بين الريستورينج فورس وبين الاكسلريتنج فورس. ريستورينج فورس والاكسلريتنج فورس، هنا ريستورينج فورس والاكسلريتنج فورس بين هنا بين القوة المخزونة والقوة التعجيلية. القوة المخزونة ريستورينج فورس قوة المخزونة والقوة التعجيلية.
where F restoring القوة المخزونة راح شو تساوي لنا هنا؟ ناخذ حالة توازن مجموع القوى باتجاه X يساوي لنا صفر، راح يساوي لنا WS ناقصا S في دلتا زائدا X، وهذه طبعا نفتح الأقواس S في دلتا ناقصا S دلتا ناقصا SX، نختصر يطلع لنا ناقصا XX now for upward إلى أعلى. إذن هنا أو F accelerating force يساوي لنا M في dx سكوير dt سكوير، أو يساوي لنا M في A الكتلة بالتعجيل، يساوي لنا M هنا التعجيل هو المشتقة الثانية للإزاحة x2 دوت، هذه for downward للأسفل. by substituting 3 معادلة 3 in 4 and 4 3 and 4 into، إذا عوضنا المعادلتين 3 و4 بالمعادلة رقم 2 إيش راح نحصل؟ هنا حتى نحصل على النتيجة لازم نستخدم هنا قوانين المعادلات. نشوف هنا إذن M دي إكس سكوير دي تي سكوير هو يساوي لنا ناقصا اس إكس، M دي إكس سكوير على دي تي سكوير زائدا اس إكس يساوي لنا 0. by substituting dx سكوير dt سكوير يساوي لنا a، وهذا التعجيل يساوي لنا x2 دوت المشتقة الثانية للإزاحة، راح نحصل على العلاقة التالية هنا mx2 دوت هنا mx2 دوت زائدا هنا sx يساوي لنا 0. والديفايدنج إذا قسمنا هاي الطرفي المعادلة على m راح شو نحصل هسه هنا؟ راح نحصل هنا x2 دوت اوميجا ان x2 دوت زائدا s على n x يساوي لنا 0. هاي نسميها احنا المعادلة رقم 5 ال accelerating equation of simple harmonic motion. السمبل هارمونيك موشن هنا قلنا إذا اشتقينا المعادلة مال الحركة التوافقية البسيطة يعطينا هنا x2 دوت زائدا اوميجا n سكوير x يساوي لنا 0. هاي المعادلة رقم 6. هذه معادلة مشتقة معادلة الحركة مو التوافقية البسيطة، وهذه المعادلة اللي حصلنا عليها بعد التعويض. by equating 5 و 6 إذا ساوينا المعادلتين هذين 5 و 6 راح نحصل هنا x2 دوت زائدا s على mx يساوي لنا x2 دوت زائدا اوميجا n سكوير على في x العفو. نختصر الكميات المتشابهة يطلع عنا إذن اوميجا n سكوير يساوي لنا s على m، إذن اوميجا n يساوي لنا جذر s على m. هاي احنا نقول عليه هو هذا السيكلر فريكوانسي أو التردد الدائري سيكلر فريكوانسي. And the question 6 is a homogeneous in a second order linear differential equation and has a following general solution. هذه المعادلة هي هنا معادلة خطية من الدرجة الثانية. راح تكون عندنا هنا إذن x راح تساوي لنا أي ساين أوميجا ان تي اس ساين أوميجا ان تي زائدا بي كوساين أوميجا ان تي يساوي لنا هاي المعادلة ما احنا نسميها displacement equation أو معادلة الإزاحة. زين where A و B constants and إذن x دوت إذا اشتقينا هاي المعادلة هنا بالنسبة للزمن راح تصير لنا أوميجا ان أي كوساين أوميجا ان تي ناقصا أوميجا ان بي ساين أوميجا ان تي. معادلة رقم 9 هنا نسميها احنا velocity equation. هذه هي معادلة الإزاحة وهاي راح تكون مشتقة للإزاحة تساوي لنا معادلة السرعة
وبعد ذلك بعد عندنا هنا معادلة التعجيل. هنا إذا وين تي يساوي لنا زيرو، إذا فرضنا الزمن يساوي لنا زيرو، إذا إكس راح يساوي لنا إكس أو، وإكس دوت راح يساوي لنا إكس دوت أو. and by substituting in equation 8 بالمعادلة رقم 8 راح نشوف هنا then x او راح يساوي لنا او زائد بي راح يساوي لنا x او and equation 9 بي راح تكون على شكل x او. إذا هنا x او راح يساوي لنا اي اوميجا ان ناقصا زيرو، اي راح تساوي لنا اكس او على اوميجا ان. هذه هنا طبعا by substituting in equation 8 راح نحصل على المعادلة التالية، اكس تساوي لنا اكس او على اوميجا ان ساين اوميجا ان تي اكس او كوساين اوميجا ان تي. هاي نسميها general equation of simple harmonic motion، المعادلة العامة للحركة التوافقية البسيطة. فيها تاو راح يساوي لنا 2 باي على اوميجا ان، تاو يساوي لنا 2 باي على اوميجا ان، ويساوي لنا 2 باي جذر ام على اس. ام هي الكتلة واس هو السبرينج ستيفنس. هذه هي البريود او زمن الذبذبة. عند اوميجا ان من هاي المعادلة اوميجا ان راح تساوي لنا جذر اس على ام سبرينج ستيفنس على الام اللي هي الماس. التعجيل اف ان يساوي لنا 1 على تاو، إذا يساوي لنا 1 على 2 باي جذر اس على ام. هذا هو الناترال فريكوانسي، ناترال فريكوانسي الاهتزاز الحر. هذا هو التردد الطبيعي الاهتزاز الحر الوحيد الدرجة. by substituting from 1 نا W G يساوي لنا ام جي، وهذا يساوي لنا اوميجا اس يساوي لنا اس في دلتا ان into we get هنا إذا we get اف ان راح يساوي لنا 1 على 2 باي جذر اس في جي على اوميجا جي. وبعد الاختصار راح 1 على 2 باي قلنا طلع هنا. إذا بعد التعويض هنا دبليو جي يساوي لنا اس في دلتا بالمعادلة رقم 1 راح يصير عندنا هنا اس جي على اس في دلتا، ونختصر هنا الاس. إذا راح يساوي 1 على 2 باي جي على دلتا، جي على دلتا. جي هو الجراوند اكسلريشن تعجيل الأرضي، دلتا هي مقدار الديفليكشن ستاتيك ديفليكشن. باي تيكينج ان جي يساوي لنا 9000 أو 9.8 إذا أخذناها بالمتر أو بالمليمتر، 9807 مليمتر على الثانية. دلتا بالمليمتر باي يساوي 3.14. إذا اف ان راح يساوي لنا 1 على 2 باي جي على دلتا، ويساوي لنا 15 عدد صحيح 76 على جذر دلتا بالمليمتر هرتز أو سايكل بير سكند دورة بالثانية. where delta قلنا from stress strain equation، دلتا يساوي لنا هنا سيجما على اي يساوي لنا اي هي الالاستيستي، سيجما اللي هي هاي الستريس على السترين، ستريس على السترين يساوي لنا الالاستيستي مع المرونة، or W على اي، W على اي في ال على دلتا يساوي لنا اي W على اي. إذا نشوف إنه هنا دلتا من الستريس سترين قلنا equation معادلة دلتا يساوي لنا دبليو في ال على اي في اي. هنا دبليو قلنا والوزن يساوي لنا ام جي، وهنا ال اللينث الطول، هنا اي موديل الاستيسيتي، واي هنا ستريس سكشن اري.
section area. مثل ما لقينا الدلتا هي static deflection نت مقدار التغير أو التشوه، وهنا أوميجا هي الأتاتش لود أتاتش لود وزن أو القوة، واللينث بالمتر، وكذلك اللي هنا يونغ موديل قلنا هو معاون مرونة، والأي cross section area of constraint shift. إذا كان شيفت وإذا كان عندنا مستطيل وإذا كان مربع عرفوا من مادة الميكانيك شلون نستخرج. الطريقة الثانية الانرجي ميثود أو طريقة الطاقة لإيجاد التردد الطبيعي للاهتزازات الحرة. هذه الطريقة we know that the kinetic energy is due to the motion of the body and the potential energy is equal to the work required to move the body from the datum position to the new position. لأن هنا قلنا من هذه الطريقة نعتمد من الطاقة الحركية والطاقة الكامنة. الطاقة الحركية اللي تحاول أن تخرج الجسم من الموقع الأول الموقع الثاني، والطاقة قلنا المخزونة أو الكامنة هي تحاول ترجع إلى وضعها الطبيعي. فهنا أيضا راح تكون هنا مجموع الطاقة الحركية كانت هنا potential energy يساوي لنا كونستانت. هاي المعادلة رقم 1. إذا الطاقة الحركية تولد بسبب حركة الجسم، الطاقة الكاملة تكون مساوية إلى العمل المطلوب لتحريك الجسم من الموقع الأصلي إلى الموقع الجديد. بنشوف الكاينتيك انرجي potential energy يساوي لنا for 1 يساوي لنا الكاينتيك انرجي potential energy for 2. يعني هنا طبقا لقانون خزن الطاقة عادة هنا راح تكون عندنا حالة التوازن بين الحالة الأولى والحالة الثانية. In case of free vibration, the potential energy at datum or static position الموقع الثابت equal to 0. لما يكون الجسم في حالة السكون إنه الطاقة الكاملة تكون تساوي لنا 0، يعني Q يساوي لنا 0 because x1 تساوي لنا الإزاحة تساوي لنا 0 at position 1. And the kinetic energy at the new maximum position equal to 0 because no transferred in motion. والطاقة الحركية تكون في نهاية الحركة راح تكون عندنا تساوي لنا 0 لأن الموقع عندنا أي إزاحة. إذا KE2 تساوي لنا 0 because V تساوي لنا 0 at position 2. دي إذا ناخذ differential KE زائدا PE على DT تساوي لنا 0. هنا معادلة رقم 3. كما نشوف هنا من هذه الحركة هذا عندنا هنا سبرينج مثبت من جهة واحدة، الجهة الثانية بكتلة طبعا. Types of mechanical energy. Types of mechanical energy. أنواع قلنا الطاقات الحركية. هنا عندنا potential energy وهنا عندنا kinetic energy الطاقة الكامنة والطاقة الحركية. potential energy قلنا هنا elastic deformation ما تشويه قلنا أو gravity وجاذبية. وهنا الكسب ممكن يكون هنا translation وممكن تكون rotation. إذا كانت هنا translation فهي نصف SX سكوير من قانون الميكانيك، وإذا كانت rotational طبعا هنا نصف S ثيتا سكوير. هنا X هي الإزاحة وهنا دوران.
بالنسبة للكاينتيك عندنا ترانسليشن وعندنا روتيشن. ترانسليشن مقدارها يساوي نصف ام اكس دوت سكوير، وهنا بالروتيشن نصف اي مو ثيتا دوت سكوير. اي هو المومنت اوف انيرشيا، وما ثيتا هو هنا روتيشنال ديفليكشن، والاكس هي الازاحة. إذا هنا الكاينتيك انرجي راح تساوي لنا نصف ام في سكوير زائدا زيرو، ويساوي لنا نصف ام دي اكس سكوير على دي تي. هاي المعادلة رقم 4. potential energy بيس راح تساوي لنا زيرو زائدا نصف قلنا اس اكس سكوير، ويساوي نصف اس اكس سكوير على translation motion. معادلة رقم 5. by substituting 4 و5 in 3 we get. إذا نقول by substituting 4 و5 المعادلة رقم 3 راح نحصل على هنا هذه المعادلة يساوي لنا 0، وبعد ما نفتح حدود هذه المعادلة راح نحصل هنا نص ام في 2 دي اكس دي تي هنا في دي سكوير دي تي سكوير هنا زائدا نصف اس في 2 اكس دي تي يساوي لنا 0. أول خطوة هنا حتى نبسط هاي المعادلة نحذف كل الكميات المتساوية، نحذف الكميات المتساوية. والخطوة الثانية هو نقسم طرفي المعادلة على الكمية دي اكس دي تي، راح نحصل على المعادلة التالية اللي هي ام دي اكس سكوير على دي تي سكوير زائد الاس ام يساوي لنا 0. هاي المعادلة أيضا نقدر نبسطها بعدها نقسمها طرفي المعادلة على ام، راح نحصل هنا على دي اكس سكوير دي تي سكوير زائد الاس على ام اكس يساوي لنا 0. هذه المشتقة الثانية للإزاحة راح تساوي لنا هي طبعا التعجيل يساوي لنا اكس تو دوت زائدا اس على ام اكس يساوي لنا 0. هاي المعادلة 6 هي نسميها احنا موشن equation و vibration، معادلة الحركة الاهتزازية. by comparing equation 6 with simple harmonic motion راح نشوف هنا أيضا x2 دوت أوميجا n سكوير في x يساوي لنا 0. هاي for simple harmonic motion مع الحركة التوافقية البسيطة. راح نشوف لقيت هنا أوميجا n سكوير يساوي لنا s على n تاو راح يساوي لنا 2 باي n باي جذر m على s الكتلة على سلم ستيفنس. إذا الأف يساوي لنا 1 على 2 باي جذر جي على دلتا. خاص الميثود راح نحصل على نفس النتيجة اللي حصلنا عليها بالطريقة الأولى. طلاب ما مطلوب من عندكم إنه هنا الاشتقاق، فقط أن تحفظون المعادلات الرئيسية للحركة الاهتزازية. شنو هي المعادلات الرئيسية للحركة الاهتزازية؟ هي أن تحفظ لنا هنا التاو قد يساوي لنا زمن الذبذبة، وتحفظ لنا على الناترال فريكوانسي الأف ايش يساوي لك أيضا، وكذلك اكو عندنا أيضا هنا أوميجا نسميه سيركلر فريكوانسي اللي هي الأوميجا ان. الطريقة الثالثة اللي هي راليز ميثود، قلنا هنا هي طريقة حساب رالي لحساب التردد الطبيعي والزمن الاهتزاز الحر الطولي. This method, the maximum kinetic energy at the mean position is equal to the maximum potential energy at the extreme position. By assuming the motion، إذا فرضنا قلنا حركة الاهتزازية vibrated motion السمبل هارمونيك موشن اللي فرضناها، يعني في هذه الطريقة
الطاقة الحركية العظمى في الموقع المتوسط تساوي الطاقة الكامنة العظمى في الموقع الجديد. إذا كانت الإنرجي الماكسيموم موقع المتوسط تساوي البوتنشال إنرجي ماكسيموم بوتنشال إنرجي قلنا، وهذه معادلة رقم 1 إكس. إذا قارنا المعادلة مع المعادلة حركة الخلص الإكس يساوي إكس ساين أوميجا تي. معادلة هاي displacement equation for simple harmonic motion vibrating. X هي displacement from mean position after time t second. X هي maximum displacement from mean position to extreme position النهائي. By differentiating equation 2 we get the اشتقينا المعادلة هتكون عندنا دي اكس دي تي يساوي اوميجا اكس كوساين اوميجا تي واي. but the mean position at the mean position t يساوي لنا 0 يعني هنا يعني هي حالة التوازن بها. the velocity at the mean position هنا v يساوي لنا دي اكس دي تي يساوي لنا اوميجا اكس اوميجا اكس. نعرف هنا لازم هنا كوساين 0 يساوي لنا 1 وثيتا يساوي لنا قلنا باي على 2 اكس هي يساوي لنا اكس ساين باي على 2 يساوي لنا اكس. and maximum kinetic energy at mean position كاي maximum يساوي نصف ام في سكوير يساوي نصف ام اوميجا سكوير اكس سكوير. معادلة رقم 3 واوميجا يساوي لنا بي على اكس. potential maximum يساوي لنا 0 زائد اس اكس على 2 في اكس ويساوي نصف اس اكس سكوير. المعادلة رقم 4 وايكويتنج 3 2 و4 ويجيت راح نصف ام اوميجا سكوير اكس يساوي لنا نصف اس اكس سكوير. نحذف الكميات المتشابهة ونقسم طرفي المعادلة على ام نحصل على اوميجا ان سكوير يساوي لنا اس على ام اوميجا ان يساوي لنا على اس ام اللي هو فريكونسي التردد الدائري هو سيكولار فريكونسي. التايم بريود تي بي يساوي لنا 2 باي على اوميجا ان يساوي 2 باي جذر اس على ام والتايم بريود. ناتشرال فريكونسي يساوي لنا 1 على 2 باي جذر اس على ام ويساوي لنا هنا 1 على 2 باي جذر جي على دلتا. إذا نفس بالطرق الثلاثة نحصل على نفس القيمة علما للزمن زمن التردد وإلى شنو مقدار التردد نفس الطريق نفس القيمة نحصل عليها بهالطرق. انت ما مطلوب من عندك ان تشتق ولكن ان تفهم انه زمن الذبذبة شلون حصلنا عليه والتردد ايضا شلون حصلنا عليه علما للاهتزاز الطولي الأحادي الدرجة. ناخذ هنا natural frequency of free transverse vibration. هنا هسه ذاك الاهتزاز هنا العمودي هنا الاهتزاز الأفقي free vibration. For determining natural frequency of free transverse vibration الاهتزاز هنا الأفق الحر و considering a shaft هنا with neglect mass is fixed from one end and from other end carry weight هنا W as shown in figure. إذا أخذنا هذا عمود ثبتناه من جهة واحدة من جهة ثانية ثبتنا عليه كتلة مقدارها W واعتبرنا أن وزن العمود هنا أهملنا وزن العمود. هنا راح نشوف هنا التأثيرات اللي تأثر عليه. لقيت هنا S هي stiffness of shaft delta static deflection due to weight W. X هي displacement from the mean position after time t. M يساوي W على G mass of the body. As discussed before مثل ما شفنا بالسابق إنه الجسم هنا تحت تأثير هذا الوزن راح يصير أول شيء راح يصير بيه هنا إزاحة مقدارها X ويصير بيه deflection مقدارها دلتا.
restoring force هنا طبعا يكون جسم تحت فور في حالة توازن تحت تأثير بين القوتين، هي restoring force قوة التخزين وقوة الوصول ذات accelerating force تعجيلية. إذا الإف restoring راح تساوي لنا ناقصا SX هاي المعادلة رقم 1. بينما الاكسلريتنج فورس هذه هو قلنا هنا راح تساوي لنا ام في دي اكس سكوير دي تي، يعني ام دي دوت سرعة. زين، وهنا المعادلة رقم 2 باي اكويتنج 2 و1 for accelerating و restoring force. the equation motion هنا إذا ام دي اكس سكوير دي تي يساوي ناقصا اس اكس اور ام دي اكس سكوير دي تي سكوير زائد اس اكس 2 يساوي لنا 0. إذا قسمنا طرفي المعادلة على ام راح نحصل هنا على دي اكس سكوير دي تي سكوير زائد اس على ام اكس يساوي لنا 0. هاي المعادلة راح تصير عندنا هي رقم 3. اكس دوت اكس 2 دوت زائد اس على ام اكس يساوي لنا 0 مع displacement equation معادلة الإزاحة. The frequency of longitudinal vibration قلنا هنا للاهتزاز قلنا الطولي هاي اف ان يساوي لنا 1 على تي بي 1 على تي بي نيوتن بريود، وهذا يساوي لنا 1 على 2 باي جذر اس على ان يساوي لنا 1 على 2 باي جذر جي على دلتا جذر جي على دلتا. معادلة رقم 4. time period of قلنا هنا free transfer vibration راح يساوي لنا تي بيساوي 2 باي جذر ام على اس جذر ام على اس. معادلة رقم 5. note it same as in longitudinal vibration نفس ما حصلنا عليه بالlongitudinal vibration بالاهتزاز الطولي. الاهتزاز العرضي نفس راح يحصل مثل ما هو بالاهتزاز الطولي. إذا اوميجا يساوي جذر اس على ام. نوت ملاحظة the shape of curve of vibrating shaft is identical with the static deflection curve of a cantilever beam loaded at 1 in. هذه الدلتا راح تساوي لنا دبليو في ال اس 3 على 3 اي اي. نقول منحنى التشويه للعمود المهتز مطابق لمنحنى التشويه الاستاتيكي للعمود المحمل بالنهاية واحدة. هذا التشويه الاستاتيكي deflection للعمود المحمل بالنهاية واحدة راح يساوي لنا هنا دبليو هو الوزن في ال سكوير ال اس 3 اللي هو الطول على 3 اي هي قلنا هنا الالاستيسيتي، وهنا الاي هي الماس مومنت اوف انرشيا. هذا دبليو هو اللود بالنيوتن يساوي عندي ال اللي انت ودين بالمتر، اي هو يونغ موديل هنا اوف شيفت ماتيريال متر على نيوتن على متر تربيع موديل اوف الاستيسيتي معايا المرونة. I هو الماس مومنت اوف انرشيا او بيم او شيفت ان متر اس 4. هذا علم القصور الذاتي. natural frequency هنا عندنا of free torsional pendulum or vibrating by using the maximum energy method. شلون نحصل على التردد الطبيعي مو للاهتزاز مو الالتوائي الاهتزاز الالتوائي التردد الطبيعي الاهتزاز الالتوائي باستخدام الماكسيموم انرجي ميثود. هذا لأن هنا عندنا عمود مثبت من جهة واحدة من جهة ثانية مثبت عليه قرص، إذا سلطنا حزم دوران على هذا العمود على القرص راح يلتوي مو مقدار ديفليكشن مقدارها ثيتا زاوية، يعني هنا راح يصير مقدار
الزاوية. فهنا راح تكون عندنا هنا ثيتا تساوي لنا اكس ساين اوميجا ان تي، وهذا رقم واحد وسمبل اندرفيشن. هنا وير ثيتا ماكسيموم تساوي لنا اكس لا مزاحة، اذا ثيتا دوت مشتقة راح تساوي لنا اكس اوميجا ان كوساين اوميجا ان تي، وير ثيتا دوت ماكسيموم تساوي لنا اكس اوميجا ان كاينتيك انرجي ماكسيموم كاينتيك انرجي تساوي لنا نصف اي ثيتا أو ثيتا دوت سكوير ماكسيموم، هذا رقم 2. بينما البوتنشال انرجي ماكسيموم بوتنشال انرجي تساوي نصف اس ثيتا سكوير ماكسيموم، وهذا رقم 3. وايكويتنج 2 و 3 according to the maximum energy method، إذا سويناهم إذا كاينتيك انرجي ماكسيموم تساوي بوتنشال ماكسيموم عند نصف اي ثيتا دوت سكوير ماكسيموم نصف اس ثيتا ماكسيموم سكوير عند نصف اي اكس سكوير اوميجا ان سكوير يساوي نصف اس اكس سكوير. اذا هنا اوميجا ان سكوير اوميجا ان سكوير اللي هو التردد الدائري راح يساوي لنا اس على اي، اس على اي. اوميجا ان وحدها راح يساوي لنا جذر اس على اي، جذر اس على اي، واس يساوي لنا جي جي على او جي جي على او. جي هو البولر مومنت اوف انيرشيا التدويري، والجي هنا هو الستيفنس، وكذلك هنا هو الطول. اي هنا هو ماس مومنت اوف انيرشيا على المقصود يساوي لنا ان كي زد سكوير راديوس اوف جايريشن. هنا عندنا جداول تبين لك هنا تحدد لك هنا الستاتيك ديفليكشن. هاي جداول تبين لك الستاتيك ديفليكشن للأعمدة إذا كان هنا العمود فري من الجهتين، إذا كان هنا العمود مثبت من الطرفين راح تكون ستاتيك ديفليكشن مالته، هذا قانونها. وهنا أيضا إذا كان طبعا هنا محمل قلنا من الوسط، إذا كان هنا مثبت من جهة واحدة في الجهة وعليه حمل هنا الوسط راح تكون عندك هذه هي الستاتيك ديفليكشن. هنا إذا كان العمود مثبت من الطرفين والحمل هنا موزع بالصورة متساوية distributing، لأن هنا شنو لود حمل موزع بالتساوي، راح تكون عندنا الستاتيك ديفليكشن يساوي لنا هي أوميجا على 384. هنا أيضا عندنا مثال على عمود هنا حر من الطرفين في حمل اس هنا على مسافة محددة من السرعية. شوف هنا الآي قد يساوي لنا الدلتا قد يساوي لنا، وطبعا عادة هنا شوف هنا راح يكون عندنا هنا فريكونسي ناخذ من المعادلة. شوف هنا نتورك فريكونسي ترانسفير ريجريشن، هذا راح يكون عندكم نتورك فريكونسي يساوي 1 على 2 باي جذر جي على دلتا، ويساوي لنا القيمة على جذر دلتا بالهرتز. هنا أيضا هنا أنواع أخرى من الكانتليفر، وهنا قلنا هنا إذا كان عندنا هنا مثبت من جهة والحمل هنا بنهايته راح تكون عندنا الدلتا هاي. النوع الثاني إذا كان مثبت من جهة والحمل موزع بصورة متساوية راح تكون عندنا هاي الدلتا. والنوع الثالث إذا كان عندنا هنا هي فري من جهتين بس هنا الحمل مركز على أبعاد متساوية من أبعاد مختلفة من الطرفين راح تكون عندنا الدلتا هاي. وكذلك هاي الحالة الثالثة إذا كان عندنا هنا فري من الطرفين حر من الطرفين
ومثبت من الحمل متمركز بالوسط. حمل متمركز بالوسط. هاي الجدال قلنا الاستفادة منها في حساب الديفليكشن. أعزائي الطلبة، بهذا القدر نكتفي من محاضرتنا الفيديوية للثاني عشر والثالث عشر، ونرجو تسجيل الحضور